كل الناس سألت ونحن جاوبنا. ليش منسلم بالإيد؟ يعني أول ما نشوف بعض دغري منمد إيدنا، مش غريب شوي؟ الموضوع مش صدفة، عادة المصافحة عمرها آلاف السنين، وبتقول الدراسات إنه من القرن 9 قبل الميلاد، تخيلوا قديه من زمان، كانت الناس تمد إيدها لتبين إنها مش مسلحة. يعني شوف ما معي سيف، أنا جاية بالسلام. وببعض الحضارات كانوا حتى يهزوا الإيد لفوق ولتحت حتى إنه لو مخبي سلاح يوقع منه. يعني المصافحة كانت إعلان للسلام والثقة، ومع الوقت صارت عادة اجتماعية مثل تحية أو ترحيب أو اتفاق أو حتى بداية أو نهاية لقاء وتوقيع للصفقات. بس بأيام الكورونا كل شي تغير، صارت المصافحة فجأة خطر، واخترعنا كتير بدائل عنا، كوع بكوع وسلام بالنظر أو حتى إشارة من بعيد. ومع هيك بعد ما رجعت الحياة شوي لطبيعتها رجعت الإيد للسلام، لأنه الناس بتحب اللمسة، بتحسها فيها صدق. يعني المصافحة مش بس حركة جسدية، هي لغة فيها احترام ونوايا ودفى. وإذا عبالكن تعرفوا أصل حركات تانية بنعملها كل يوم تابعونا، وخلونا دايما نجاوب بدل ما نسأل.